بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم جميعا أحلى مشاهدين أعزائي المتتبعين ديالي الأوفياء، كيف الحال؟ نتمنى تكونوا مزيانين وتلقاكم هاد لا فيديو في أتم الصحة والعافية إن شاء الله. مرحبا بكم معايا في هاد لا فيديو. وقبل ما نبدا ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ودعموني باش نقدم لكم المزيد إن شاء الله. في الفيديو ديال هاد النهار غتشوفوا معايا واحد السيرو أو واحد شراب سميتو دوسيفوكس. دوسيفوكس فيه كينات وفيه سيرو. هو عبارة عن شراب طبيعي لعلاج الزكام والسعال، خاصة الكحة المفرطة، الناس اللي كيكحوا بزاف وعندهم الرواح وبزاف كيكحوا، مزيان لهم هذا السيرو هذا. وهو شراب طبيعي بمواد طبيعية، مكونات ديالو طبيعية مثل البروبوليس، الفيتامين سي، وكذلك مستخلصات نباتية كالأوكاليبتوس، مسحوق العسل الطبيعي والزنجبيل والزعتر والنعناع أو المنطة. مكونات طبيعية جدا بدون مواد حافظة. هذا السيرو، هذا الشراب اللي كتشوفوا معايا ما فيهش المواد الحافظة وبدون ملون أو صباغة، يعني شي حاجة زوينة بمكونات طبيعية كتنفع الجسم ديالنا، خاصة الناس اللي عندهم الزكام والسعال وبزاف عندهم الكحة اللي هي كثيرة. سيرو دوسيفوكس كيوفر واحد الراحة للحلق المتهيج والملتهب بسبب السعال، كيخفف من أعراض الزكام مثل جفاف الحلق والصعوبة في البلع، اللي عندهم صعوبة في البلع بسبب الزكام. فهذا الشراب هذا أو هذا السيرو هذا فعال جدا وغادي يفيدهم. فعال في القضاء على جميع أنواع السعال، يعني كنعالجوا به جميع الأنواع ديال السعال بمختلف أنواعه. كيهدئ لنا الكحة وكيساعد في تليين الحلق وكيسهل عملية التنفس، يعني كيلين لنا الحلق إلا كان ناشف أو لا تصاب بالجفاف بسبب الزكام أو بسبب السعال، وكيسهل عملية التنفس وكيهدئ الجهاز التنفسي. وكذلك كيقوي لنا المناعة الطبيعية، الجهاز المناعتي ديالنا كيصبح قوي، كيولي قوي وكيقدر يدافع ضد الأمراض مثل الزكام والحمى. وكيعالج أيضا الكحة والتهاب المسالك التنفسية، كيطرد البلغم وكيقضي على الاحتقان اللي كيكون على مستوى الصدر وكيسهل التنفس، يعني كيعطي واحد الراحة للجهاز التنفسي. وبما أنه شراب طبيعي بهذه المواد الطبيعية اللي ذكرت لكم فهو آمن جدا وكيصلح للكبار والصغار. الطريقة ديال الاستعمال ديالو: قبل ما نتناولوه ضروري تحريك المحلول جيدا قبل تناوله، يعني كنهزو القرعة وكنحركوها مزيان، والقرعة كنفتحوها وكنحسبوا شهر فقط، يعني ما كنبقاوش نستعملوها. مدة الصلاحية ديالها شهر بعد فتح القنينة، بعد فتح القنينة بشهر فقط، يعني كتفوت شهر ما كتبقاش صالحة ودوك المواد هذوك ما بقاوش غادي ينفعونا. كما قلت لكم اصدقائي، صالح للكبار والاطفال اللي عندهم 3 سنين فما فوق، يعني ابتداء من 3 سنوات. هذا السيرو هذا غير مناسب للحوامل والمرضعات، وكذلك الناس اللي عندهم شي حساسية من هذه المكونات المذكورة مثل المستخلصات ديال العسل أو أي مادة تكون منها هذا الشراب. وبالنسبة للكبار كيمكن لهم ياخذوا 3 إلى 4 ملاعق كبار في اليوم بعد الأكل، 3 المعالق أو 4 المعالق من هذا السيرو هذا في اليوم بعد الأكل، يعني كنفرقوهم على اليوم 3 المعالق أو 4 المعالق. وبالنسبة للصغار كياخذوا 2 إلى 4 ديال المعالق صغار، يعني معلقة ديال القهوة في اليوم، 2 إلى 4 ديال المعالق صغار في اليوم. هذه طريقة الاستعمال ديال السيرو ديال دوسيفوكس، اللي هو واحد المشروب رائع جدا وكينفع بزاف الناس اللي مصابين بالزكام وبزاف فيهم واحد الكحه اللي هي مفرطه وكتدوم لمده طويله. فهاد السيرو هذا يعني كيكون بحال واحد البلسم على الحلق ديالهم المتهيج بسبب السعال، وكذلك كيسهل عليهم التنفس. والثمن ديالو 49 درهم في جميع الصيدليات. وهاد العلبه هذه او هاد القنينه هذه فيها 125 ml، وكاين واحد الحجم اخر اكبر من هذا، واحد القنينه اخرى كبيره على هذه، ولكن انا هضرت لكم على هذا الحجم هذا اللي فيه 125 ml، والثمن ديالو 49 درهم في جميع الصيدليات. دوسيفوكس واحد السيرو اللي فعال جدا في علاج جميع انواع السعال، وكذلك يخفف من اعراض الزكام وكيهدئ لنا الكحه وكيهدئ الجهاز التنفسي. كان هذا الدواء اللي جبت لكم هذا النهار هذا باش هضرنا عليه وعطيتكم هاد المعلومات هادو. نتمنى يا ربي تكونوا استفدتوا معايا ويعجبكم الفيديو ديال اليوم. ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس ودعموني نقدم لكم المزيد ان شاء الله. دمتم بالف خير والى اللقاء.